السلام عليكم، حياكم الله في الجزء الثالث من مشروعنا تحويل تشارجر 68 إلى هيلكات. ما نطول كلام، خلونا نبدأ. ونجي الحين لتركيب الكلتش. عندنا كل الأغراض اللي نحتاجها. هذا هو الكلتش هنا، هذه البليت اللي تركب بين الكلتش وبين الماكينة، وهذا البيل هاوزنج أو يسمونه الداير، وهنا عندنا كل المسامير اللي نحتاجها للتركيب، وبرضه الأداة هذه اللي قلنا لكم مهمة. والماكينة هنا جاهزة، وخلونا نقول بسم الله. الحين لازم نجهز الكلتش للتركيب. طبعا ما نقدر نركبه كذا قطعة واحدة، لازم نفك أولا البريشر بليت هذه، بعدين نفك الكلتشات. عندنا الكلتش حقنا دبل كلتش أو دبل ديسك يسمونه، ونفك سبيسر هذه، وهذا الكلتش هنا الثاني. والحين عندنا الفلاي ويل هذه أو يسمونها الحذاف، هذه ممكن تكون أثقل قطعة في الكلتش كامل. هذه أول قطعة تركب، بعدين نركب القطع الباقي. طيب قبل ما نبدأ نركب الكلتش فيه البليتة هذه لازم نركبها. شوف هنا عندنا جايد بينز، هذه واحد هنا وواحد هنا، فنجلس البليتة هذه أو الحديدة هذه هنا. خلاص كذا ثبتناها. الحين نجيب الحذاف ونركبه ونثبته بالمسامير اللي هنا. طبعا الحين هذه المسامير اللي راح نستخدمها عشان نثبت الحذاف، بس ما نقدر نركبها كذا إلا لازم نحط معها اللوكتايت هذا اللي هو زي المادة زي الغراء. نحط على المسمار هنا، بعدين نشدهم، ومع الحركة ما راح تتحرك المسامير أو تنفك من مكانها. أيوة تعال حط الحين. يركب اللي بعده، يركب اللي بعده. طبعا ثبتنا 8 مسامير حقة الحذاف، والحين يبغى لنا نشد التورك إلى 95 نيوتن أو 70 فوت. ركبنا الفلاي ويل أو الحذاف، شدينا المسامير بالترتيب وبالتورك المطلوب. الحين خلونا ننظف، بعدين نركب الكلتشات. طيب تركيب الكلتش جدا سهل إن شاء الله. يعني عندنا الكلتش الأول لو تلاحظون هنا مكتوب فلاي ويل سايد، يعني جهة الفلاي ويل، يعني الكلتش هذا يركب بالطريقة هذه. الحين نجي نركب سبيسر هذه. السبيسر هذه من المصنع تجي مدهونة بزيت، فالأفضل حنا ننظفها. نبخ عليها طبعا بريك كلينر، ونمسحها عادي بخرقة. الحلو في السبيسر هذه إن فيها فتحات هنا، فالمفروض إن شاء الله إنها تثبت الكلتش حقنا في مكانه بدون أي مسامير. حلوين حلوين. طبعا الكلتش لو تلاحظون متحرك، لأنه لسه يعني ما ركب للأخير باقي. نجي للديسك الثاني أو الكلتش الثاني. هذا لو تلاحظون هنا مكتوب إنه المفروض يكون جهة فلوتر يسمونه، اللي هو هذا الشيء. فنقلبه كذا ونركب. ونجي للقطعة الأخيرة، هذه اللي يسمونها بريشر بليت أو صفيحة الضغط، ما أدري وش نسميها هنا عندنا صراحة، لكن هذه جدا مهمة، اللي إذا ضغطت كلتش هي اللي تخلي الكلتش يشبك مع السيارة. وبرضه نفس الشيء يبغى لها تنظيف. ركبنا البريشر بليت هذه. الحين نبغى نشد الستة صواميل اللي هنا على تورك 38 عشان نتأكد انها ماسكة الكلتش. بس الأداة هذه بتفيدنا كثير لأنها تخلي الكلتش في النص ونتأكد انه موزون، لأن الجير بيركب هنا بالضبط. وكذا نكون الحمد لله ركبنا الكلتش. باقي بس الداير اللي يسمونه البيل هاوزنج، وباقي شوية حاجات. طيب يا الربع، نجي لشيء يعتبر من أهم الأشياء عشان نقدر نركب الجير. طبعا لو تلاحظون في السيارات القديمة دائما يكون النفق حق الجير أو المكان اللي يركب فيه الجير صغير، لأن الجيور زمان كانت صغيرة. ففي الحالة هذه راح نضطر نقص من هنا ونحاول نوسع المنطقة هذه عشان نقدر نركب الجير حقنا. فعشان كذا حددت وحفرت هنا بالدريل عشان أبدأ، وبرضه قصيت بخفيف لو تلاحظون باستخدام الأداة الجميلة هذه. وحاليا راح نكمل إن شاء الله. بحاول أقص قد ما أقدر، أخذت مقاسات طبعا، وإن شاء الله أني أضبطها. بسم الله نبدأ. وبعد استخدام جميع الأدوات المتوفرة الحمد لله قدرنا نقص أول جزئية من الأرضية حقت السيارة. باقي هنا معلقة شيء بسيط، وهذه رميناها هنا. باقي الجزئية الثانية اللي نكمل نقص من هنا لين الحد الأبيض اللي هناك،
وهذه برضو بتعتبر صعبة لأن هناك زحمة جدا. لاحظ القص حقنا، شوفوا جيت من جهة الماكينة، تشوفون كيف الخطوط هذه بنوصلهم إن شاء الله مع بعض، وهذا الخط الثاني. فالحين خلونا نكمل نقص كذا بحركة دائرية. وبكذا المفروض نكون خلصنا القص 100%. هذا المفروض لو أضربه من جوا خلاص بيطلع معنا، فخلونا نتأكد. ما شاء الله قصينا يا جماعة. والله هذه كانت مهمة جدا متخوف منها، لكن الحمد لله تمت على خير. شوف شكل السيارة كيف، خلينا نطلع نشوفها من برا. يا رجل وش ذا، قد ما عورني قلبي والله وانا اشتغل على الشغلة هذه، لكن ضرورية جدا عشان نقدر نكمل مشروعنا. وقصينا المنطقتين من هنا ومن هنا. الحين بس يبغانا نضرب الدعامية هذه لين تجلس في المكان هذا. المسافة او المساحة ما هي مرة ضيقة، لكن بتكون متعبة شوي اننا نركبها. بعد ما نضربها ونثبتها في مكانها، نجيب الكرسي اللي تحت ونثبته من تحت برضو في نفس الفتحات هذه. طيب يا الربع، انا حاليا تحت السيارة، وللأمانة اكره اصور وانا تحت السيارة لان ما ينشاف ولا شيء، لكن عموما بحاول اشرح لكم قد ما اقدر. هذه القاعدة اللي راح نركب فيها كرسي الجير، اللي هو هذا تشوفون من هنا راح يركب كذا، لكن قبل ما نركبه حاط علامات هنا، علامة بيضاء والعلامة الثانية هناك عشان نحفر بالدريل عشان الكرسي يتثبت، لأن الكرسي لو تلاحظون فيه 4 فتحات للمسامير، والفوكس رايح فيها والدنيا حوسة، لكن أتمنى أنكم فهمتوا وش قصدي. وبكذا خلصنا التحفير. تشوفون الفتحة الأولى هنا، ومن الجهة الثانية في الفتحة الثانية هناك، وبرضه هذه نفس الشيء من الجهتين. الحين خلونا نطلع من فوق نحاول نركب الدعامية اللي فوق، بعدين نرجع نركب الكرسي من تحت. بعد العديد من العمليات الجراحية يا جماعة قدرنا نوسع المنطقة هذه. شوفوا الحين لو أخذ الشاكوش ذا وأعطيها ضربة هنا، بسم الله، تشوفون كيف يركب على طول. الجهة الثانية سهلة، أهم شيء إذا ركب هنا خلاص أمورنا طيب إن شاء الله. والله يا جماعة الموضوع جدا متعب واستنزف كل طاقتي، وأنا بس سويت أول جهة، والحمد لله الحين نقدر نقول أن المسمار يركب بكل سهولة إن شاء الله. دقيقة، خلاص ركبنا المسمار. شوف المسمار من هنا ومن الجهة الثانية. الحين باقي عندنا مسمارين 3. تعمدت على الأقل أبدأ بجهة أوزنها، الجهة الثانية بتكون سهلة عشان ما أوزن هنا بعدين هنا يخرب، وأوزن هنا وهنا يخرب، فكذا أتوقع أنه أفضل حل. وركبنا المسامير، تأكدنا أن الفتحات متساوية في الجهتين هنا وهنا. الحين نطلع المسامير ونركب الكرسي هذا هنا، بعدين نرجع نشد المسامير مرة ثانية. وأخيرا يا جماعة ركبت المسامير. طبعا لو تلاحظون المسمار اللي هنا مقلوب، لأن من الجهة الثانية مو راضي يركب أبدا، فقلت والله لا أركبك لو بالعكس. فلسه ما ركبت الصواميل، لأن يعني نتأكد قبل ما أشد كل حاجة من الوزنية، نتأكد من كل شيء ثاني. بس تقريبا بشكل عام هذا كرسي الجير وركبنا. وحطينا السيارة هنا عشان ودي أنظف منطقة المحرك أو الإنجن باي قبل ما نركب الماكينة. تشوفون كيف الغبار اللي هنا وصاخة، زحمة أسلاك. الأسلاك هذه إن شاء الله بنشوف لها طريق من هناك وتطلع من مقدمة السيارة من هنا. لكن تشوفون كيف الجهة هذه مسحتها على السريع عشان تشوفون الفرق، بس قاعد أحاول ألزق يعني الفتحات اللي أخاف تدخل فيها موية، قاعد ألزقها بالتيب الأزرق هذا. فخلوني أقفل كل الفتحات بعدين بنغسلها مع بعض إن شاء الله. وبكذا نكون نظفنا الانجن باي او مكان الماكينه بشكل كامل ولله الحمد. نظفته ومسحت كل المويه الموجوده، شلت كل الزيوت حتى من السسبنشن اللي تحت هنا، والسياره جاهزه لتسقيط الماكينه باذن الله.
وبعد انتظار دام اسبوع يا جماعه رجعت السياره من ورشه الشكمانات، فصلنا لها هيدرز ولله الحمد. لو تلاحظون من هناك المنطقه مره ضيقه في السياره، خاصه من المنطقه هذيك وبرضه من المنطقه هذه عشان في الدوده حقت الدركسون لو تلاحظون موجوده هنا. شوفوا كيف الهيدرز ما في مجال انك تخليه اكبر، عشان كذا مخلينا 1.75 انش تقريبا مقاس الهيدرز. الحمد لله افتكينا من معضله كانت معلقه شغلتنا، والحين باقي الوايرنج او تركيب الاسلاك. طبعا انتم شفتوا الجير والمكان حق الجير صبغناه وضبطناه، وهذا الجير في الفاضي تشوفون كيف، وتقريبا خلاص هنا بس يبغى لنا تنظيف، بعدين نركب العوازل، نرجع العدادات، نضبط كل شيء، الاسلاك ما اسلاك. بس اتوقع اننا نقدر نقول انجزنا 70% من السياره باذن الله، والباقي بسيط ان شاء الله. عموما يا جماعه الخير هذا الجزء الثالث من مشروع تحويل الماكينه الى هيلكات، وخلصناه بسلام اللهم لك الحمد. الجزء هذا انجزنا فيه اشياء مره كثير، انا كنت خايف اسويها بنفسي عشان كذا اضطريت اسويها في ورشه افضل، لان السياره هذه ابغاها تكون جوده واعتماديه قبل ما تكون نادره او مميزه، فهمتوا؟ ابغى اصير استخدمها يوميا، هذا هدفي من المشروع هذا. فالحمد لله انجزنا، ان شاء الله الجزء الرابع والخامس راح يكونون قريب، وباذن الله انهم يكونون سهلين وانا راح اسويهم في البيت ان شاء الله، لان الاشياء الباقي توصيل كهرب ما كهرب، تركيب السوبر، الداخليه حقت السياره، العدادات، تشغيل، اشياء بسيطه ان شاء الله. فعموما هذا الجزء الثالث خلصناه، اتمنى ان عجبكم، لا تنسى تحط لايك وقول لي اذا انت متحمس للسياره انها تخلص بدري ولا لا، وبس. السلام عليكم.